مرحبا متابعي العزيز ومشاهدي الجديد. أنا الدكتور فراس العلي. اليوم حبيت أبدأ تجربتي ورحلتي لتخفيف 30 كيلو من وزني خلال 6 أشهر، وحبيت أشارككم هذه التجربة لكي أساعد نفسي وأساعد الآخرين على التخلص من هذه المشكلة الصحية بطريقة سهلة وبسيطة، وهدفنا هو خسارة الدهون وليس خسارة الصحة. طبعا أنا أعاني من زيادة الوزن من فترة طويلة، ولكن زادت الأمور سوء أثناء جائحة كورونا. بعد إصابتي بكورونا خلال هذه الفترة زاد وزني لأكثر من 25 كيلو، وهذا طبعا أدى إلى مشاكل مختلفة من الناحية النفسية والناحية الصحية، والمشاكل المعروفة لجميع من يعاني من زيادة الوزن. طبعا زيادة الوزن من الناحية الطبية لها أخطار كثيرة، خلينا نعددها بطريقة سريعة وإحنا نعرفها. الحالة النفسية، حالتك النفسية تتعب، تحس بالتوتر، بالاكتئاب، إنك يعني ليس في أحسن حالاتك، وهذا طبعا يؤدي إلى الحالة النفسية غير جيدة. طبعا يعاني الكثير من الشباب والشابات من هذه المشكلة، خاصة في فترة المراهقة وفي فترة الشباب. هذه الأشياء تكون صعبة، مع العلم أنه المحيطين بنا يعني يسمعون كلمات حلوة أنه الوزن حلو عليك وصحة وهاي الأمور كلها، ولكن في الحقيقة الناس اللي عندها زيادة بالوزن تعاني من مشاكل نفسية وضغط نفسي. هاي النقطة الأولى. نتكلم عن المشاكل الصحة. زيادة الوزن تزيد الحمل والثقل على الأوعية الدموية وعلى القلب وعلى المفاصل، ارتفاع ضغط الدم، عندنا مشاكل وخطر الإصابة بمرض السكري من النوع الثاني، مشاكل المفاصل. جميع هذه الأمور تؤدي إلى مشاكل صحية مختلفة، ولذلك علينا مواجهة هذه المشكلة الصحية بالقيام بثورة لتجديد جسمنا والتخلص من هذه الدهون. طبعا أنا كطبيب أحاول قدر الإمكان التخلص من هذه المشكلة بطريقة تكون بسيطة وغير مكلفة قدر الإمكان. طيب، هذه الرحلة ما راح تكون طبعا بسيطة، لأنها سوف يعني أقوم بمواجهة العادات السيئة اللي أنا تعودت عليها للأسف خلال آخر سنوات من زيادتي للوزن. وطبعا سوف تكون هذه الثورة مستندة على الأمور التالية. أول نقطة، أهيئ حالتي النفسية. وليش أنا يجب علي أن أخسر هذه الكيلوغرامات؟ فتهيئ الحالة النفسية تؤدي إلى إعطائنا الركيزة أو الاستناد على أسس واضحة للتخلص منها من الناحية الجسدية، ورح نتكلم عن هذه المواضيع في الحلقات القادمة. النقطة الثانية، إعداد برنامج غذائي ملائم للتخلص من الدهون، ونقوم طبعا بأخذ الكميات الكافية من العناصر المختلفة المهمة لجسمنا من البروتينات والفيتامينات. جميع هذه الأمور أيضا سوف أتطرق لها في حلقات خاصة عن التغذية بإذن الله تعالى، وتكون بسيطة وسهلة التحضير وغير مكلفة قدر الإمكان. طبعا والنقطة الثالثة والمهمة هي إعداد برنامج رياضي أو إعداد برنامج لياقة بدنية يساعد على التخلص من الدهون التي تتجمع في مناطق مختلفة من جسمنا، في منطقة البطن، في منطقة الأرداف، في مناطق مختلفة. كل إنسان يعاني من مناطق معينة. سوف أقوم بإعطاء هذه التمرينات أو النصح باللياقة البدنية. ممكن هذه التمرينات نقوم بها في البيت أو في النادي. سوف أعرض وأتكلم عن هذه النشاطات الرياضية وعن ما هي الرياضة التي تساعدنا على تخفيف الوزن بطريقة سهلة وصحية وبدون أذية للجسم. طبعا مهمتنا ليست سهلة ولكن واقعية، وأهم شيء إحنا بس نتخلص من الدهون نحافظ على الكتلة العضلية،
وهذا هدف صعب، لأنه عند تخفيف الوزن العضلات أيضا تقوم بالتأثر من هذا الموضوع، ولذلك علينا أن نحافظ على كتلتنا العضلية ونتخلص من الدهون. وسوف أعطيكم هذه التمارين، ومن خلال هذه التجربة تتعرف على الطرق الصحيحة للحفاظ على الكتلة العضلية قدر الإمكان. طبعا نتكلم عن هذه المواضيع في حلقات قادمة بإذن الله تعالى. إذا كنت حاب أن تكون جزء من هذه الرحلة وتبدأ ثورتك الصحية للتخلص من الدهون بأي عمر، إذا كنت شاب في متوسط العمر وحتى في عمر متقدم، يمكنك التخلص من الدهون بطريقة صحية وسهلة، والحصول على نوعية حياة تكون أفضل من الناحية الصحية وحتى لصحتك النفسية. وسوف نشاهد هذه التغيرات، وأقوم بعمل قياس للوزن كل أسبوع أو كل 10 أيام، لأن الهدف هو التخلص من 30 كيلوغرام خلال 6 أشهر. فإذا حاب تكون جزء من هذه الرحلة، اشترك بالقناة وفعل الجرس، واكتب متى سوف تبدأ بهذه الثورة الصحية. اكتب وزنك، ما هو وزنك، طولك وعمرك، ومتى سوف تبدأ هذه الثورة الصحية. مع بعض نتخلص من هذه المشاكل بإذن الله تعالى. أحبكم بالله، وإلى الحلقة القادمة.